لله، الحلم لم ينتهي بعد. لثاني مرة غادي نشارك ببطولة الكينغز ليغ. الرحلة ديالنا غادا تبدا اليوم، يلا هم معايا. هنا وصلنا لمطار محمد الخامس. اول واحد تلاقينا هو coach مجيد الخال. قبل منك. مروان زريره، خويا اشرف. بو سعيد غزال، الله يكبر. اللاعب ديالنا حاتموفيتش. نحن عصام، عصام تحياتي. خويا لولا الله. تحياتي. والله بلجيكا وديك. يا تحياتي خويا. صور تحياتي ال président ديالنا، ال président، ان شاء الله نجيبوه خويا الياس. الخير ونجيبوا الخير. ان شاء الله. احسن خويا حمزه، تحياتي. هاي الياس، واخيرا اخويا، فاش كيكون قلبك زوين ربي كيسهل عليك. دازت الرحلة في اجواء اللي زوينة بزاف. هادشي مع وصلنا مع.